بسم الله بسم الله. سلام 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 خاوتي، يطلعوا لنا كاينه سلعه جديدة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله بسم الله. وعليكم السلام، سلام لمن قال سلام. سامحونا طولنا شوية، كانت عندنا هذه الظروف برك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يا خاوتي ال partage، كومنتات، les j'aime، القلوبة. دقدقت الحالة. عزدين بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بسم الله. البرتقالية اللي ما لحقوش عليها أنا عاودنا وفرنا. بسم الله ما شاء الله، فيها الحليبي وفيها الكحلة. بسم الله ما شاء الله. السعر 90,000. بسم الله ما شاء الله. بالمغارف تاعها 6 مغارف. بسم الله ما شاء الله. الذهب بسلعة البلاستيك. الذهب بسعر البلاستيك. 90,000. عزدين الله عليك وحشة يا عزدين الزين، والله كاين هذا الموديل. فيه deux couleurs، وعندنا هذا الموديل فيه موديل واحد برك، هذا 90,000. هذا ب90. هذه ب90، موديل ثالث. وهذه ب100. الله يبارك. وجبنا لكم هذا الموديل. راح شدي شوف الميكرو قداه، هذه شدي شوف هكذا، راح شوف هذه قداه. مامي حمزاوي مرحبا بك. هاتي تشوف هذه ب160. هذه لازقة في بعض، هذه زوج ب160، وهذه ب100، وهذا الموديل 90، موديل زوج ثلاثة، هذو قاع 90,000. الكاس أنا زدنا وفرنا منه. بسم الله ما شاء الله، اللي ما لحقش أنا زدنا وفرنا منه. السعر 6 قطع ب100,000. 6 قطع ب100، 6 قطع ب100. روحوا لل bouilloire. بسم الله ما شاء الله. بلادة bouilloire بلاد، هذا دار 300 وهذا دار 260. هاو بلاد اخوتي، هم زادوا الولاد. بسم الله ما شاء الله. هذا ال simple دار 260 وهذا دار 300. l'hachoir كالعادة رانا زدنا وفرنا منه كمية الله يبارك كامل تديو. بسم الله ما شاء الله. السعر 165. السعر المرسيدس ب les couleurs ثاني 200. الرامكة رانا زدنا وفرنا منها 6 ب60. بسم الله ما شاء الله. ال service كالعادة راه كل يوم متوفر الله يبارك. السعر تحت ال carrelage 24 قطعة 390، كل يوم نوفروا منه. بسم الله ما شاء الله. هذا هو من خير المبيعات الله يبارك. 390 برك. service 24 قطعة 390. التيرمو والشبقات ها الله يبارك قداش كانت اليوم. ها بسم الله ما شاء الله. ها اللون الأسود، وهذا ال deuxième modèle اللون الأبيض. السعر deux قطع 250، 250. 250، 250. خاوتي ال porte-chaussée راه متوفرة، بسم الله ما شاء الله. 600,000، 600 ال porte-chaussure. الفيزان راه كاين الأسود والأبيض. السعر 45، السعر 45. ها السلعة مزيانة. ها هذه العلاق تاع الفطوارات حاشاكم باليات، 10,000، 10,000. ها وين تعلقي الفطوار حاشاك البالية، 10,000. هذه 10,000. زدنا وفرنا لكم تاع البالية. ها تاع الفوطة هذه ب30,000. هذه ها هذه ب30، هذه كاع ب30,000. ال article راه كاين. زيد حمزة وجه كالعادة. lustre راه كاين متوفر. جبنا لكم affaire بسم الله ما شاء الله. هاي l'affaire تاع l'affaire 18 قطعة. كم السعر؟ كم؟ ها 18 قطعة. عندك 6 plat صغير و6 carreaux. شوف الله يبارك. هذا 6 carreaux وهذا 6 plat صغير وهذا 6 بالكبير. خاوتي السعر 195، أقل من ال solde. تحلك 10,500 ولا 10,300 ولا 10,000 11,000 ولا هذا وحده كنا نبيعو فيه ب20,000. هذا هم 6 ب120. هذا كنا نبيعو فيه ب15، هم 6 90. ها 190 هذو من عندنا. ها هذو قاع 6 من عندنا. ها service 18 قطعة ب195، أقل من ال solde، والله أقل من ال solde. ها 18 قطعة، 18 قطعة. عندنا الموديل هذا وعندنا الموديل تاع الشمس. 18 قطعة ب195. الكمية كاينة. ها كاين ال plat الكبير الله يبارك. هاو ال plat الكبير وعندنا ال plat الصغير تاعو وعندنا ال carreau الصغير. هذو قاع 18 قطعة ب195، 10,500 طايحة في التاكسي برك. هاي l'affaire تاع l'affaire، هاي l'affaire عند ولد حدة. ها هذه l'affaire. ها 18 قطعة 195، 18 قطعة 195. ال service كالعادة أنا وفرنا منه بسم الله ما شاء الله بصحتهم اللي داو 500,000، 24 قطعة. البولة كالعادة كل يوم نوفروا منها بسم الله ما شاء الله. السعر 15. ال service أو شبقى خاوتي غدوة يكون متوفر. هاو ال service تدي حتى cadeau. ها 18 قطعة ب195. عندك 6 plats وعندك 6 plats صغير وعندك 6 carreaux. هادو قاع ب195. ها هذه شحال دارت؟ 10,000 بولة تاع شربة بسم الله ما شاء الله. هذه القطعة ب10,000، 10,000، 10,000، 10,000. السلعة راه كاينة كل يوم تدخل. ادخلوا برك الباجات دي ساعة ساعة ونحط لكم فوطوات. هذه درت 55. هذه عندك سكرية تاع سكر وعندك porte-cuillères، porte-serviettes تاع السرفيات وعندك تاع المغارف. السعر 55. واش مزيان جبنا لكم كاس شبوبي دوكا نحط لهم فوطو دروك. هذا شحال؟ هذا 50 ولا شحال؟ 6 ب50 ولا 55 والله ما على بالي، والله مازلت ما شفتش الميكرو. ايه ها 6 ب50 ولا 55. غدوة ان شاء الله تلقاو السومة. ها كاس كازوز شباب ثاني. ها مرحبا بكم. السلعة راه كاينة بسم الله ما شاء الله. اتهلاو في رواحكم، سلام.